داخل هذا داخل. السلام عليكم. عليكم مرحبا يا سيدي، كيف حالك؟ يطول عمرك. الله يخليك. خير وسهال، الله يسلمك، الله يبارك فيك. كيف حالك يا سيدي؟ الحمد لله. سلم، تفضل. ما عندك خبر عندنا يا؟ لا والله العظيم ما خبروني. ما حد خبرك؟ لا ما حد خبرني، جزاك الله خير. والله نحن جايين صراحة مش الا نشكرك، نفتخر فيك لانك انت يعني على مبادراتك هذه الشجاعة والعفوية الله يرضى والإنسانية يعني اللي قمتي بها، وكنت يعني مضل من هذه أول مرة، خاصة في حريق الجوز يعني. وما شاء الله انت عندك شهادات كبيره وبذلتي جهدك. الله يرضى عليك. ونحن نريد نسوي الانسان يعني الامارات انه يفتخر مثلك، يعني بنسوي هذا الانسان اللي يتكون مثلك، يكون عنده هذه المبادرات الجريئه. الله يسلمك يا سيدي. والعفويه يعني قبل كل شيء يا سيدي انتم ما قصرتوا وياي من البدايه. انتم اللي اهلتوني وعلمتوني. فعلا يعني الواحد مثل ما يقول دبي مو بس اللي هي بلادي، هي امي. وانتم احتضنتوني. ويمكن انا كانت فعلا عندي الاراده بس كانت تنقصني العلم. وشرطة دبي ما قصروا، وقفوا وياي وساعدوني، وعمرهم ما ردوا لي اي دوره انا طلبتها، سواء كانت في البلاد ولا برا البلاد. الدورات اللي رحتي لنا استراليا اظني؟ نعم، صرت اول شيء طرشوني سلمك الله اسكتلندا، صرت دوره اسكتلندا عشان اخذ فن طب طارئ مبتدئ. نعم. والحمد لله رب العالمين جبت فيها يعني درجات جيده، وعقبها رجعت حسيت ان هذا اللي اعطوني اياه شويه، يعني في داخلي بعد شيء اكبر عن شيء. وطلبت وسعادة القائد العام ما قصر وافق لي على المنحة، وصرت استراليا تميت فيها 2.5 سنين، والحمد لله جيت من هناك يعني متأهلة. لكن مبادرتك عفوية، يعني انت كنت يوم حريق القوس كنت مرة رايحة حفلة وشيء ها؟ هي نعم، كان تخريج أول دفعة باراميديك عندنا هني من البلاد. وساريت لهم طبعا لابسة الصبح طالعة على أساس أنا ما لابسة اليونيفورم. صار الحفلة، بس سبحان الله يعني الواحد يوم يسمع شيء مثل هذا ما بتقدر انك انت تتريا لما يقولوا لك قوم تعال ولا لين ما تلبس. الحين صحيح ان دبي امك، لكنك انت الحين اصبحتي ام الاسعاف. الله يخليك يا سيدي، هذا فخر ان انا اسمعها منك انت. واللواء ناصر الله يذكره بالخير كان دائما يذكرني هالاسم. فيعني سوت مثل الحين. لا بعدين لا نذكر انا يعني جاني اسمك في الحوض الجاف. هي نعم صح. في غنتوت. هي نعم صحيح صح؟ يا شاركتي هناك؟ نعم صحيح. فهذا وكم ساعة بقيتي في القوس؟ بقيت 17 18 ساعة يا سيدي، بدلت وكذي ورجعت الساعة 6 الصبح. أنا جيت بس أهنيك، وإن شاء الله يعني الشيء الطيب اللي هو صار أنه بالترقين هذا شكراً يعني شكراً يا أمرنا به، ولكن نبغى إن شاء الله أن الكل ياخذ مثلك وأنت تفتخرين بأنك إماراتية. الله يخليك يا سيدي، وزيارتك لي هذا هي أكبر فخر لي واكبر شهاده واكبر وسام. بس سمحت لي ما خبروش ان انا جاي، ما بغيت حد يخبرك. الله يسلمك يا سيدي. تفضل انت ما يستوي عند الباب. تفضل. ان شاء الله. بس كم عيالك؟ عندي بنت وولد، عيالي بروحي وانا متبني بنتين وولد. وما شاء الله يعني غاب زوجك في الحادث ولكن انت ربيتيهم. نعم الحمد لله رب العالمين، جزاكم الله خير. وبعد ما قصرتوا بعد في هذا بعد كنتوا وياي. لا دائما بنكون وياك ان شاء الله. الله يسلمك يا سيدي. وبشوفين ان شاء الله الكثير منه. الله يرضى عليك ويخليك. تسلم يا سيدي، جزاك الله خير. جزاك الله خير. تفضلوا ان شاء الله مره ثانيه بنزورك بعدنا. الله يخليك يا سيدي، هذا فخر لي، البيت بيتكم. جزاكم الله خير. ربي يحفظكم. جزاكم الله خير. ان شاء الله ما حد خلص امورك. الله يخليك يا سيدي، جزاكم الله خير. الله يسلمك يا سيدي، جزاكم الله الف مية خير. جزاكم الله خير.